باش ما نضيعوش الوقت. لا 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 خلاص الكازوز. ها عطيني نشرب شي حاجة مع كازوز اللي جات. ما كان والو. ما كاش. بلا ما تشرب هاكا اشرب. الطوموبيل موراك. كملي وشرب. سبحانك رب العزة عما يصفون، والحمد لله رب العالمين. شتي الدخلة تاع بوليو، دخلة كي تعودي جاية من الحراج، كاينة الدخلة الأولى اللي دخلتك في حومتك هكذا تاع الصوار، وكاينة الدخلة ال deuxième اللي تخرجك في الجامع، صح؟ في زوج sens interdit. بصح من الاخرى راهم يجوا منها تاع الجامعة، يلحقوا للجامعة يدوروا منها. Normalement تما يديروا لهم sens interdit ما يخرجوش منها. شوف نجي داخل يجونوني، عندك خرجه تاعك خرج من الخرجه ديالك. Normalement يحبوا يديروا بلاكه، يديروا وحده يديروها بالبلاكه ماشي خليوها هكذا. قال يا خويا قدام الجامع يدير لي بلاكه sens interdit، اللي يحب يخرج تما ما كاش. انت نعطيك عفسه على ما يديروش. دايرين من جهة الصمات بعد تخرج باش تخرج من طريق. بصح علاش نروح للصمات انا في وسط الفيلات؟ انا طريقي علاش نروح في وسط الفيلات؟ خليني نهضر لك، انا نروح انا هكذا نحب ندير. لا بصح معليش دايرين sens interdit. ال problème كي انت la priorité ليك parce que اللي يجي normalement ما يجيش منها. Imaginez انا نروح منها وهما جايين منها. خلاص parce que c'est n'importe quoi. هي normalement باش تكون كانوا يتحبوا يسكموا الحال، هذيك الطريق اللي مورانا هذيك الرقيقة اللي يروح فيها هنايا يديروها un seul sens، تدي ما تجيبش، ما حتى واحد ما يزيد يدخل فيها، باش ما حتى واحد ما يجينيك، يزيد يجينيك حتى واحد. روح على دار مشري ندور، روح قباله فيها normal sens interdit اللي يجي تولي normal، واللي حب يجي يجي من طريق العريضة كبيرة عندهم الطريق تاعهم، علاش يجوا من تما؟ Normalement يديروا هكذا. هذيك normalement يحبوا يديروا sens interdit كانوا يديروا فيها هذيك، نروح نونجاجي فيها ما نخافش حتى واحد ما يجينيني. اللي حاب يعاود يجي من طريق كاينه طريق عريضة يجي منها كبيرة هذيك تاعنا تاع دارنا. علاش دايرينهم يجي منا يجي منا يجي كيما يحب، وانا ما نلقاش منين نولي. انا نحب نعم نخرج نروح حتى لبوزيد رشيد باه ندور، ما نروحش لبوزيد رشيد. ها وقع الدخلة الاولى تاع لا هذه مازال تاع الاخر. ما parce que ما يريفليشيس pas. انا كي نحب ندير قوانين، انا كون جيت مسؤول نحب ندير قوانين، ندير un règlement circulation في البوليو، ندير le test، نروح نحكم الطوموبيل ونروح ندور ونشوف. على ما نشوف يدير ما يروحش خطره، ما يروحش مرة، يروح plusieurs fois ويلوبسيرف، يسقسي الناس، يشوف ال circulation كيفاش راهي تمشي، يخمم. قال انايا يجي لدارنا، راه في دارنا، انا راني حاب نروح لواد سمار، كيفاش ندير؟ يفوك هو يبدا يدير l'exemple. قال من واد ايطون راني في البغلة، حبيت نروح لواد سمار، كيفاش ندير؟ يبعثني، هما دايرين زوج طرق ليهم، وانا يبعثني لبوزيد رشيد ندور. ولا تهضر تكون جاي من واد سمار تحب تروح للحراش، c'est une catastrophe. Bien sûr c'est une catastrophe. Bien sûr دوك يوبليجيني انا. باش نروح لحال واد سمار لازم نحبط الباطيمات حتى وندور الجانبية باش نروح. voilà، هادي oui. ماشي هكذا. هادي والله. ماشي هكذا. normalement أنا دار وليت- نشري ندور على دار نشري نعقب directement لا على la crèche، نخرج منها ونزيد ندور في ال commissariat وراني في طريق كبيره. Je gêne personne، je gêne personne، ما يجيني حتى واحد. اللي جايين يجيو بطريق كبيرة باينه، ما حش كاع نكرواسيهم، خاطيني كاع يدي. شكون يديروا هدايا le truc؟ c'est la police. بالينا كاين. لا، ولا غير صح، شكون يدير شكون ils sont؟ كاين un service وقيله في la دايرة وفي la police. تاع هادي تاع la circulation يديروا sens interdit وكاع. كاين commission circulation، la commission هي اللي تستمع ودير لي القوانين هذو وتمد les ordres باش يروحوا يديروا البلايك وما يحكموا خريطه، عندهم ال plan في يديهم ويبداو بالستيلو ويبداو يرسموا، كل ما يعرفوا كيفاش يديروا. كيما مشري في partout. كيما هذيك الطريق هذيك اللي داروا اليوم، لقيت دايرين معها، داروها sens interdit. هي حاجة كيفاش من جهة نروح من جهة ال boulangerie، ندور من جهة ال boulangerie sens interdit، هذيك كان دايرها من بكري، داروها كيما ال boulangerie منا تما interdit، وزيد هذه interdit. صح صح، داروها في زوج interdit، وكي يديروا interdit فاش معناتها؟ دوك يدخل فيها. واش معناتها؟ كيفاش يتبعوا لك؟ كيفاش يا حبابة كيما هذيك interdit منا interdit منا interdit، وين تروح؟ كيفاش راح دير؟ تعاود تولي لل centre تاع بومي باش تعبر ولا تروح على الجامع؟ كيفاش راح دير؟ زيد طول الطريق، زيد دير circulation في بومي، زيد تخلق circulation اللي باش تروح في وسط بومي، زيد تخلق circulation. انا على بوزيد بعد نضرب على ليتام ونروح نخرج كاع راسي ونخرج على ليتام. هي normalement هما داروها هما اللي صالو دايرينها على جال شكيت على جال ال chantier، باش يخلوا الكوامي تاع ال chantier يخدموا. كيفاش راح يخدموا؟ انا اليوم بيزت شفت هاد داروا sens interdit، خلعت، قلت نخرج منها، نخرج منها. واش معناتها هذا sens interdit؟ معناتها من sens interdit تما معناتها sens interdit من دار دراجي، ça sert à rien تروح من تما حتى لحد تما، بعد ما تلقاش مين تروح. ايه يسمى تروح كاع يتك على الله حاو على راك. ايه يسمى هذه واش معناتها؟ parce que تروح لها كاش ما تلحق تما ما تلقاش منين تروح، تهبط قباله ديال الجامع sens interdit، تروح من هناك sens interdit، تعاود الدور، تعاود تهبط على دار شريك. يسمى اللي يسكن في دار مشري كيما دار مشري، دار بني يطو، هادوك لازم يا يروحوا على الباطيمات تحت على الحفرة، يا يجوا على بوزدراج، هذوك الطريق قدامهم مقابل. هذيك اللي داروها البارح، على بالي قال لي كنت تقرا primaire بوزيد رشيد، طحت عند الشيخة تاع ال français اللي قرات مروان، وكنتو juste moyenne n'est pas. قالت لها هادي تكون مروان، قالت لها مروان، قالت لها بصح مروان fort بزاف الشيخ، قالت لها بصح مروان fort. جبل. Déjà كي كان خارج بس tu es mon meilleur élève. هو فنيان على باش اش يدير يقرا à peu près، خرج باباه intelligent fort. Il est curieux مش كيما الاخر حابس. C'est حابس ال problème، حابس ويحسب روحو فاهم، هذه هي المشكلة. ايه صح والله. كي تحب تولي لك شحال يقول لك نعرف ونعرف. البارح زعما l'antenne غير نحكي لك، لقيت ال briquet تاع briquet في bon coin مروان، ماشي تاع الاخر، parce que شو بعد كنت تعقل بعد راح لي قال لي خلي ما تعيطيش علينا ندبر راسي زعما c'est الوردة مروان واش درت فهمني زعما. لا. على بالنا ولا زعما حاب يدير زعما قول كبير. قالوا واش دير ال briquet؟ قالوا دوك هذا فرونس تاعنا واش دير ال briquet؟ بعد زاد قال الاخر والاخر زعما سمعوا وسالوا عليه نشعل برك. قالوا بصح واش تشعل به؟ قالوا ماشي مليح كش ما دير. قالوا صح واش تدير لنا ال briquet؟ قالوا d'accord. الاخر وسالوا هبط عيني قالوا ايه قالوا صح. ميكيات ميكيات. اقسم ميكي بالله مع ميكي مع. غيضحكوا الصح. ايه oui. تبكي عندك البامي براك. ضحكتني. قال قال ايمن قال كبار يا خالتي كبار. قال لا بدا يسمع بعد ما سالونا قالت له ما عنده ني باباه ني والو غير انايا. سيدي راشد، شفتي سيدي راشد؟ هاني الطريق طالع مازال الحال. اي تيبازا مازال هاي تيزي. لا مازال دخلة هاي. عييت انا. اي 7:05 وشنو؟ داخلة نجري. برا نجيب ماشي بعيد هذا. نيكي ونقعد. هذا ماشي بعيد ماشي بعيد. وشنو هو faites attention. Façon نجي معاكم انا كي نجي نصور انا ثاني كاع ممكن نصور لي هي. معليش كون تجي هي تصور لي. ما معليش تجي ليا تصور لي. ما تصور راني. ايه تصدق ديروا لنا فيديوهات معليش. ماشي من قبل رومية. لا هذاك الوقت بس. مازال الدخلة ديالو هذيك الدخلة تحت الفاصل. jamais رحنا ليه رحنا ليه. عنده الدخلة ديالو. ما كانش عنده. ما كانش عنده. نهار رحنا دخلنا من هنايا وبقينا ندور دور درنا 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 ما جينا نصيبو حتى بالسيف. طحنا في الطريق. دركا عنده دخله من l'autoroute تدخل من l'autoroute تخرج طيح فيه سوا سوا. Autoroute خدموها كاع autoroute. خدموها autoroute كامل. يعني يعطيك الصحة خرجتني malgré mais اديتني شوية. 5 ريح كيخدموا له الطريق. وانا هذاك الوقت نهار جينا وبعد لقينا الطريق وجينا لقينا كي شفتو كي طلعنا الفوق لقينا l'autoroute هذه ماشي بعيدة عليه بزاف. قلت يا عجبا علاه ما يديرولوش الطريق قدامو. C'est un lieu touristique. الناس تجي تزورهم de partout. كاع les ولاية يجوا ليه. كاع les ولاية يجوا عنده. قلت انا باباك قلت انا هدايا l'autoroute راهي à côté زوج مترات. علاه ما دارولوش l'autoroute يا عجبا؟ هاي زوج مترات وانت داروا لا حتى داروا. بصح كاع circulation Bien sûr. راهم يجوا ليه بعيد تما على بالك. شكون اللي يخرج قبايل؟ حنا نحبو حبوه على الكلام تاعهم. بصح كاع وين دوكا دوروها الاهرامات. قال لك هذوك تاع الشيشين تاع الفراعنة. بصح كاع de quel côté c'est tourné. ماشي gendarmerie جبد دوك يرحم باباك هذا مع الفراعنة واش من العلاقة؟ من الاول كانوا يقولوا تاع هذاك التيفيناغ ولا هكار ما صابوش يا صاحبي. ما صاب من قبل كانوا الرومان كاع من الرومان ما صابوش. الرومان، قال لك حنا مع الرومان وبدا، من بعد ولاو على شاشناق، من بعد هذا سيني هذا ما عرف واش قال لك هذا، عباك واش قال لك على هذا الحكاية تاعهم. قال لك هذه سيليني هذه c'est une reine berbère. سيليني. ايه بس بيرا. سيليني واسمها. اه سيليني، سيلينا. لا، سيليني هي مسمينها سيليني. ايه. قال لك هذيك la reine berbère، c'est une reine berbère. وين رايح منا؟ ندخلوا ما ندخلوش؟ لا لا، ما ندخلش هاي. غير rapide. ما ندخلش. ولا غير خفيفة الدور، خفيفه، نص ساعة وحنا لحقنا. هام كان ندخلوا، شفتي؟ صافي ما ندخلوش، هاي. خلاص تروحي تريدي. ماشي معول تدخل ودوك تقول لي ندخل. ها حصلها فيا، يا عجب يا عجب يا عجب يا عجب. l'indécision هذه عطلها l'indécision. لا غير décision يعني la prochaine fois، لا غير la prochaine fois. ايه روح كمل، شكون طلع؟ ايه طلع حتى الفوق، نعاود نشوف. شكون هذاك؟ لا لا، كاين واحد الرجال. واقف الفوق. والله غير واقفين عاد الرجال، بالك عفسه يطلعوا. قلت لك. ايه كمل لي الحكاية نور. واش قال لك حكايتها؟ قال لك هذه reine berbère مرت César، تزوج بها César. يا صح ولا c'était خرطي؟ الناس حنا سمعوا César، قال César، هذا جاكم قال César. الناس بكري وحنا نقولوا César César César، لقيتو انتم معاه، لقيتو راسكم فيها. قال César هذاك من الاول شاشناق، هذاك شاشناق غلب فرعون، زعما فرعون فرعون فرعون. بعد جاتهم فكرة ايه ديروا واحد غلب فرعون، هاي تفاصيل كلش. واش دخل انتم زعما حبث على روحكم، زعما تلصقوا روحكم مع فرعون؟ هذه سياسة اليهود، زعما كون بلي حنايا عندنا التاريخ. وين التاريخ؟ حبيتوا بالسيف تركبوا معاهم، هما خلاص داو التاريخ تاعهم، لصقوا روحكم زعما معاهم. واش دخل César؟ زعما جوليوس سيزار هذاك معروف، هذاك زعما زعما مرتو بربرية، وهذا هو القبر ديالها، بناها قبر هنا. لا بعد قاعد يقول لي جوبا، هذاك قبيلة قاعد يقول لي جوبا جوبا. انا سمعت انا يقولوا جوبا تاع مقبيعه. واش هو جبد لي جوبا جوبا. قلت له انا هذه ما دخلناهاش، ولا دخلناها انا مشينا كوفريت. لا ما نكذبناش، لا دخلناها ولا عقبناها. لا غنسيت، non ما نعرفش. اخرى نبداو نديرو عليها vidéo rapide هكا كيما راه هكذا، بوجيو دوره دوره دوره، معليش ندوروها tourna ونعاودو نخرجو. Ça nous fera une vidéo de plus. معليش parce que انا راني نبوبلي بزاف les vidéos، ما يصير كل واحد واش صورنا على بالك، صورنا شرينا بخريط لا تجي شرينا. هيا خلاص خلاص خلاص. شايف ماشي باين. ولا واش بيك انت؟ واش وراه مشكلتك انت؟ وين راهي مشكلتك انت في هذا الامر؟ السوق normal هذا انا راني نصور هذا نخرج ما نحبش نصور، ما نحبس ما والو. قال يا خويا هذا ما صورتهاش، كبروها زادوا هذا ال parking. دفعت واقيلا. طيب على بالك بلي اليوتيوب راه يطلع لي دركا، طلعت شوية، على بالك بلي راهي 80,000. عندي في la journée وحده، la journée وحده انا نحيه الصون كاع تنحى ماشي على الصون parce que tu n'importe quoi، ماشي في تهضروا la journée وحده كاين 40,000 يدخلوا، 40,000 40,000 vues par jour، حاجة c'est quelque chose. هذا هو. دوك تشوفي غدوه نهار نجيب لك ال paquet قدام تشوفي. جايين بزاف. دوك تشوفي نهار تجي تلقاي ال paquet قدام هكذا في القجر ما تسماش شي قجر هذاك تاع بيعيه وتشوفي فيه ال paquet تاع الدراهم، دوك تشوفي. ياك دارني. نروح نجيب portable micro كيما هذا، نشري له nouveau كيما ديال هذا. خلص ديوناتك. خلص كاع ديالنا، خلص كيما تاع الاخر منشور، ماشي هذه تاع جريدة ولا ماشي درك. عليك ربي ما يبارك. نشوف نليكيدي واش les trucs urgents، électricité، شوفي نليكيدي électricité، نشري ميكرو، ما نشريش portable pour le moment، ما نشريش هذا اللي نكمل به، نشري ميكرو وليكيدي électricité، نزيد واحد 2 ملايين ولا 3 ملايين نقضي بها في الحانوت، نعمر شوية سلعه، واللي يفضلوا ولا فضلوا نعطي لهم 5 5 لا قعدوا لي كاين 30 مليون normalement يريقليو لي شوية، نعطي لهم 5 ربي 5. يبارك لك ترجع لي. راهي لاحقة واحد 30 مليون. عباك باللي ما نهضرش عليا، je parle pas de moi، خليني هذا غادي يقول لي راني بصح entre autres d'autres gens، الناس راهي تخلص تحكمي كيما هذاك الفايد تاع المروك ما يخلصش. ها قولي لي برك d'après toi يخلص ولا ما يخلصش؟ يخلص ولا ما يخلص؟ هذاك الفايد يخدم باطل كيما هذاك الزيطوط وبرطوط ومنطوط ما يخلصوش. يخلصوهم وما يخلصوهم devise، كاع يدوهم devise ويدوك كتر كاع. واش عم بالك انتيا مسخري بيا؟ يدوهم. انا قريب 80,000 راهي مليحة، مش مليحة. دوك راهي chaîne في ال domaine تاعي انا ال meilleur في l'Algérie في ال domaine تاعي، ما نهضركش مع ما تكومبارينيش مع صحاب ال sport، صحاب ال sport اللي يديروا ال foot ولا صحاب الماكلة يديروا restaurant الماكلة. في صحاب في ال domaine تاعي، في ال domaine ديالي راني انا ال meilleur. اللي راهم يديروا كيما انايا راهم لاحقين 30 40 هذوك الجوايع. انا كي جيت بديتهم كانوا كاينين، لحقتهم وديباسيتهم. J'espère برك انا يا ربي au moins يخلصوني حق التعب اللي تعبتو pendant les 3 ans هادويا، 2 ans et quelques في تعبي، au moins نريكيبيري حق التعب ديالي، les années ما كنتش نخلص، les mois اللي كنت au moins récupérer حقي. Je demande pas نترفه، عطوني حق عرقي برك، les heures اللي كنت نخدمهم. هما كلاهم دراهم، هما دخلت لهم ليهم، هما داو دراهم ليهم، هما داو يوتيوب عندهم دا دراهم معايا على الفيديو تاعهم. انا داير 30 مليون دقيقة صاحبي، 30 مليون دقيقة انا شافتهم، elle a consommé ال flexi تاعها على جالي، c'est du flexi qu'elle a consommé. الناس راهي كان اللي راهم يفليكسيو غير على جالي. والله غير واحد قال لي انا نشوف اليوتيوب نتاعي، قال لي ما نشوف والو، نشوف غير les vidéos تاعك، يخلصوا les vidéos تاعك نروح نرقد. وكان ماشي واحد ماشي زوج، قالوا لي كنت قال واحد قال لي راه نكره اليوتيوب على جالك، ما نحبش نشوف اليوتيوب. قال لي كاع ما كنتش نشوف اليوتيوب هذا، غير على جال الفيديو تاعك وليت نشوف اليوتيوب. واحد قال لي انت هو ترفد ال moral، قال لي نروح نسمع الاخرين يهبطوا لك ال moral، غير بداو غير قالوا لي غير النبيح والعياط. قال لي معاكم ما كي تشوف les vidéos تاعك يطلع لي ال moral، ما نشوف باللي راني عايش في بلاد normal. كاين اللي يشوفوا يقول لك هذه بلاد ماشي normal، هذه ما فيهاش، هذه ما فيهاش، هذه ما فيهاش. ال domaine اللي يروحوا لي يقولوا ما فيهاش، يكره حياته يقول لك انا راني عايش هنايا غير بلاد السراقين والقداعين، ما كاش ناس اخرين. انا نرفد لهم بال moral، نقول لهم ما فيهاش غير السراقين، صح فيها السرقة بصح كاين ناس ولاد الفاميليا، كاين بلاد هذه فيها الخير، faut pas بالدليل، نعطيهم بالدليل، ماشي زعما تبلعيط. نقول لهم، يقولوا واحد يشتكي يقول لي شوف والله غير الفلاحة شاف كعروها كاع بالبيطون وهردوها بالبيطون، وبلادنا يسرقوا، وبلادنا شفت كيفاش. خليني نهضر لك، خليني نكمل لك. كي تهضر ما نحكمش. سي خونا شغل جاتو القنطه، قال لي شوف يا خا، قال لي شوف، قال لي بلاوها كاع والفلاحه ما كاش. انا عاود قلت له ما واش بيه، قلت له واش بيه، قلت له اسمع هذه، قلت له واش بيه، قلت له انا صح، قلت له صح بيطان في النتيجة، قلت له بصح كاينه فلاحة في الصحراء، قلت له الصحراء، قلت له الفلاحة في الصحراء راهي اكثر من النتيجة، قلت له البطاطا اللي راهي تخرج في الواد اكثر من البطاطا تاع النتيجة، قلت له المستقبل تاع l'avenir تاع الجزائر ماهوش في النتيجة، قلت له النتيجة الله يسهل عليها بغاو يجمعوها، قلت له المستقبل تاع الفلاح تاعنا في الصحراء، راه في غردايه، راه في واسمها هذيك الأضرار. ولا قال ولا غير ولا يقول ولا غير صح c'est vrai. في les commentaires كنت نسمع في les commentaires قال لي ولا غير صح. شغل من الاول شغل كان يشوف فيها شغل بلادنا راحت، راحت الفلاحة، راحت بلادنا، شغل كان يشوف فيها هكذا. لا الفلاحة كاينه. قلت البطاطا اللي راهي، قلت البطاطا تترمى في الصحراء، واش بيه؟ تشوف لي في البطاطا اللي تاع الفلاحة تاع هنايا، parce que العقلية ماشي بكري ما كانش كاين الماء في الصحراء، ما كانش كاين الماء، الشتاء ما كانش في الصحراء، هما ديكوفراو الماء تاع الارض، وعلى بالك ولاو في الصحراء يجيبوا الابار، فتحوا الابار في الصحراء. دوك ولاو بكري الابار كانوا يفتحوهم غير صحاب، غير سوناطراك اللي كان عندها ال matériel، parce que الماء تاع الصحراء غامق، الماء تاع الصحراء 400 متر تحت الارض. دوك ولاو يقدروا يجبدوا الماء وخلاص الفلاحة ولات كاينه. يبنوا هذوك المسطحات، les retenues collinaires، يعمروا الماء على رواحهم. قال لك طريق شرشال تيبازا ماشي مليح. كانت كان الوقت 11 خرجنا 11 ونص، خرجنا 11 ونص. هادي واش مع البلاصة هادي اللي غنبطيو هاي ماشي تعودي تعرفي، نقول لك هادي بلاصة، ها نقول لك ولا ما نقولكش؟ ها ما بغيتيش تسمعي، شتري ما بغيتيش. هادي واسمها اسماعيل. هذه هي بوسماعيل، هذه بوسماعيل، هذه هي بوسماعيل. شنو انا كنصور فيها؟ قال لك حنا الناس يقولوا بلي العصابة ما كان بالهم صح بلي العصابة معناتها ما خدمنا والو، سراقين صح العصابة صح ما قلناش، بصح خدمنا، خدموا سرقوا بصح كاينة الخدمة، عن بالهم ما درنا والو. قالت 62 هي حابسة. C'est grave. En fait, tu les défends على بالك. لا بصح انتيا كي تشوفي l'autoroute est-ouest وتشوفي المترو وتشوفي les tramways وتشوفي les cités، واش تقولي؟ واش تقولي؟ هضري عارف كيفاش كتشوفي واش تكسبليكيها؟ كي تشوفي les cités راهم يبنوا فيهم les autoroutes les trains métro، كيما هنا la cité شتي بوسماعيل كيفاش راهي، هذه غير هنا وحده شتي كيفاش راهي مبنية، عجب كيفاش. Comment tu expliques هذا ذلك؟ Explique-moi ça. Comment tu expliques؟ Faut être réaliste باللي كاين ناس خدمت، كاش غير سراقين، certes كاين سراقين، انا مانيش نقول ما سرقوش، بصح ماشي ما سرقوا قاعدين يسرقوا ما داروا والو. ما صبتش même pas خدمة وانت ديفونديهم. مانيش نديفونديهم، انا مانيش نديفونديهم، انا كيما مانيش نخدم ماشي هما، ماشي الدولة، انا مانيش نخدم الزواف différent، انا c'est différent. انا يا لو كان واحد، انا كون واحد كان واحد عطاني بيستون نقول واحد هذاك رخيص معليش، واحد نقول والله نحصلها فيه، نحصلها فيه هذاك السيد. Et comme راهي systématique، راهي ماشي واحد، راهي ماشي واحد. قلت بلاصة عيانة هذه. مساكن les gens ils sont sincères بلاصة. Pas terrible البلاصة هذه. معمرة سهولة. دايما فيها الغاشي. هنايا ça prouve باللي كي تشوفي هكذا، ça prouve باللي هذا الشعب هذا متشوق باش باش يخرج يحوس ينحي على خاطره. انا نخلي له الدنيا هامله هكذا، دير لهم des parcs، تخدم لهم عفايس غابات، aménager des parcs، aménager عفايس على بالهم، ولا ديروا غير ليكم على بالهم برك يحبوا الدنيا خلده وسيره. شوف الدنيا هامله ما شاء الله. على ما على بالهمش، على هذا الشيء على بالهم، على وهذه l'autoroute لازم تتعاود، ما فيهاش la bande d'arrêt هنايا، هذه لازم تتعرض. دواني حبه نحلوا الحمامات، ما وحدي واحد الحمام.